Mes chers étudiants, salam alaikum. Alors, toujours في la continuité نتاع l'application ديالنا اللي راحنا خدامين عليها في la gestion des vols. Alors, on va continuer. بحال بالنسبة لكم المرة اللي دازت وصلنا أننا امبورتينا لي كلاس ديالنا اللي ما كانش عنده لي كلاس دابا يكتبهم. دونك راني هاد عاوي المرة الثانية اللي كنوريهم لكم فيهم شي حاجة ماتريكول نون برينون لافيون عنده لو نيميرو لا مارك لو تيب لا كاباسيتي داكوغ. هنا عندك غير لي كونستركتور، هنا لي بروبرتي كالعادة داكوغ. وعندنا في الفول اشنو عندنا واحد لو نيميرو، وعندنا واحد هذا واحد لاتريبيو ستاتيك باش غادي نبقى نانكريمونتي به هنايا في لو كونستركتور باغ ديفو ديالي داكوغ. هذا شي دي تروك عاديين خدمنا بهم في لا بارتي اورينتي اوبجي داكوغ. دونك يا با غرون شوز. الوغ الحاجه اللي ما يخصكمش تنساوها، ما تنساوش ديروا سيرياليزيبل في لي كلاس بثلاثه. الوغ هذه ضروري خصها تكون باش من بعد ملي تمشيو تستعملوا لا سيرياليزاسيون ولا دي سيرياليزاسيون ما يعطيكمش ان بروبليم. مزيانه. دابا غنمشيو نبداو. باش غنبداو فوالا لو ديبي اللي عندي انا هو اننا غادي نبداو بلو منيو برينسيبال. لو منيو برينسيبال ça veut dire vous allez créer في l'application ديالكم غنشدو غير هاد السيل فورمولير هاد فورم 1 داكوغ. هاد فورم 1 اول حاجه غادي نمشي ندير لها جو في لو رونومي داكوغ، وغادي نسميه داكوغ غادي نسميه منيو برينسيبال داكوغ. غادي نسميه منيو برينسيبال. اوكي جو فاليد. غادي يقول لي واش تبغي تبدلو لي نون ديالو في كلشي، غادي نقول له وي داكوغ. داك صافي هو غادي يرجعو منيو برينسيبال في كلشي داكوغ. دونك في لا ماجوريتي ديال لي تروك ديالي غادي نكليكي عليه، غادي نمشي لي بروبريتي داكوغ. في لي بروبريتي سي سامبل، غادي نبدلو بور لانستون غادي نبدلو لو تكست داكوغ. غادي يولي جيستيون داكوغ دي جيستيون دي فول داكوغ. وغادي نمشي لايزين دي كونتينر نردها دروب ان دوبل كليك داكوغ. اي فوالا بور لانستون داكوغ. فوالا سي ترو بيان. اوكي ابخي احنا تلاحظوا معايا في لابليكاسيون ديالي كيسكو جي كريي بور لانستون. راني نكريي واحد المنيو، ولكن غادي ونزيد فيه. راه سوني با دير انا على هادشي اللي انا راني واصل له دابا. هذا اللي راني واصل له راني مكريي واحد الفورمولير ديال اجوتي بيلوت، واحد كان اجوتي افيون، واحد كان اجوتي لي فول. بيان سور غادي نوريكم حويجات جداد اليوم داكوغ. و عندي كيتي داكوغ. سي تو سكو جي. دونك هنا بالنسبه لكم دونك سي لا ميم شوز. دونك ما غاديش نديرو شي حاجه غريبه، تمشيو ديريكت للمنيو وتكرييو ان منيو ستريب داكوغ. وغادي نجيو داكوغ هنا في المنيو ستريب قلنا شنو غادي يكون هنايا في الاول. غادي يكون عندنا بيلوت داكوغ، وهنا ولا نجيو ماشي مشكل، وهنا غادي يكون عندنا افيون داكوغ، وهنا غادي يكون عندنا فول، وهنا غادي يكون عندنا كيتي داكوغ. سي بون بور لانستون. الوغ هنا من بعد كما قلت لكم غادي يكون عندنا هنا واحد اجوتي. دونك انا كما درت انا بديت غير حاجه حتى خدمت اجوتي بيلوت، خدمت الفورمولير اجوتي بيلوت داكوغ. ومن خدمت الفورمولير اجوتي بيلوت قديتو وعيطت عليه عاد مشيت درت اجوتي افيون. وزالي فوغ ان في لو ديبي غادي تكون شويه الخدمه كثيره، ولكن في لو فورمولير اللي غادي يجيو ابخي وزالي غوماركي بلي انهم غاديين نورمال وغادي نبقاو نربحوا الوقت باسكو انا غادي نحاول نبقى نوبتيميزي او فور ا ميزور. سي بور سا هاد لي فيديو التوالا ركزوا مزيان. انا ما رانيش نعلمكم دابا غير كيفاش ديروا بوطونه وديروا تكست بوكس، نعلمكم كيفاش نديفلوبي ملي تكون تخدم بانت لك شي حاجه وشنو هي ليدي اللي غادي ديرها كي دير تيكونوميزي شي حاجه افونسيت بانت لك عاوتاني واحد لو كود تموديفيه انسي دو سويت داكوغ. انا بارفور بحال لو طرافاي اللي دابا راني واصل له راني جالس فيه اكثر من 4 اور ولا 5 اور. علاش؟
باسكو بشويه عليا كنفكر وكنهندس وكندير اون موزيك كالم ولا شي قناوه وغادي معاهم ترونكيل. علاش؟ باش المخ ديالي يكون صافي وزين. باسكو شنو راني ندير؟ باسكو غادي نكون نديفلوبي. هذا هو لو بلوز امبورطون. داكوغ. الوغ غادي نمشيو اشنو غادي نديرو؟ غادي نكليكيو بوطون دروا وغادي نديرو داكوغ تو سامبلومون اجوتي فورمولير ويندوز. داكوغ. وغادي نسميه اجوتي هكا، نسميه اجوتي بيلوت. داكوغ. اجوتي بيلوت وندير هكذا. داكوغ. وهذا اجوتي بيلوت هذا فوالا. دونك نتوما بالنسبه ليكم غادي ترسموا بلاتي عليكم. ها هو اجوتي بيلوت. داكوغ. شنو عندكم هنايا؟ سي تري سامبل. داكوغ. عندي مجموعه نتاع لي زاليمون. ما تنساوش عندي واحد ليرور بروفايدر غادي نعلمكم تخدموا به اليوم، وغادي ندير لهذا الشيء انا كوبيي وغادي ندير له انا كولي عندي. بصح نتوما اش غادي ديروا؟ نتوما غادي تكريو. اش غادي تكريو؟ عندكم اسيدي سي تري سامبل. عندنا هذا سي ان لابيل، هادو سي دي لابيل، هادو سي دي تكست بوكس كالعاده، وهادو سي دي بوطون. 100% انا علمتكم. غادي تمشيو هنا تقلبوا على لي بروبريتي غادي تلقاو سميتهم تي اكس تي شي حاجه. هانت هذا سميتو تي اكس تي ماتريكول، وهذا سميتو غنفيكسي لي بروبريتي، وهذا سميتو هذا، وهذا سميتو تي اكس تي نو، وهذا سميتو تي اكس تي برينو، وهذا سميتو بي تي فاليدي، وهذا سميتو بي تي انولي، وهذا سميتو بي تي كيتي. سي سامبل. داكوغ. سي تري سامبل. الوغ اشنو باش غادي نبداو باسهل حاجه. اسهل حاجه هو انني في لو بوطون كيتي انايا اشنو عندي في لو بوطون كيتي ديال قلنا غادي نزيدو واحد ليرور بروفايدر. هاد ايرور بروفايدر هو اللي غادي نبقاو ندير به لا فيريفيكاسيون ديال لي تكست بوكس ديالي واش ils sont valides ولا ils sont pas valides. ça veut dire واش هاد ماتريكول الي نيميريك ولا لا، واش هاد نو راه خاويه ولا عامره، واش هاد برينو راه خاويه ولا عامره. داكوغ. جو في فو مونطري من بعد في ليكزيكيشن. دونك شنو غادي خصنا نزيدو هنايا؟ غادي خصنا هنايا نجيو لا بواط اوتي، غادي تمشيو هنايا في لي كومبوزون وغادي تلقاو هنايا ايرور بروفايدر. ها هو ايرور بروفايدر. غديروا عليه دوبل كليك غادي يتزاد لتحت بيسكو سي با ان كونترول اللي كيتافيشا بحال التايمر، بحال هذوك اللي وريتكم داك النهار، بحال لي بواط دو ديالوغ، اوبن فايل ديالوغ اكسيتيرا. غنكليكيو عليه وراني كنسميه سميتو تي اكس تي. داكوغ. سميتو ايرور بروفايدر تي اكس تي. كيفاش كنديرو نخدمو به؟ غادي نوريكم كيفاش نديرو نخدمو به. اي فوزالي فواغ كيعطي واحد الجماليه لابليكاسيون. داكوغ. وكيعاوننا في لا جيستيون تاع لا سيزي بلا ما نصدعو راسنا. اول حاجه غادي نمشيو نديروها شكون هي؟ اول حاجه غادي نديروها غادي نمشيو لكيتي. داكوغ. كيتي ديالنا سي تري سامبل. this بوين كلوز هي الاولى. داكوغ. this بوين كلوز. غادي نبدا بالساهل. اوكي. فوالا بوين فيرغول. سي بيان. ابخي الساهل الاخر شكون هو انولي صافي غادي نفيدي. داكوغ. جو في فيدي سا. انا هاد فيدي سا مشيت في الاول جيت نكتب ديك الكتبه العاديه ديالاش جيت نكتب ديك الكتبه العاديه ديال تي اكس تي باغ اكزومبل ماتريكول بوين كلير. داكوغ. زيد درت بحال هكا فوالا بوين فيرغول. وغادي خصني ندير عاوتاني تي اكس تي، خصني عاوتاني ندير تي اكس تي باغ اكزومبل تي اكس تي نو بوين كلير. وقلت مع راسي اوتي جو في ترافايي على اون ابليكاسيون لا باس بها. واحد القضيه ديال اشاك فوا نجي نكتب هاد لو كود هذا بزاف عليا. دونك كل مره نفين اشنو غادي ندير. مشيت قلت ندير ليدي اللي كنت شرحتها شي نهار لشي واحد فيكم. داكوغ. شي نهار شرحتها لشي واحد فيكم ديال انني غادي ندير واحد الفوريتش. داكوغ. ندير واحد الفوريتش باغ اكزومبل غادي ندير واحد الفوريتش تاتاتي
بون سي با غاف ما راهش عندي هنايا محيتها باسكو انا صافي باسكو جي فاكتوريزي. مشيت قلت مع راسي غادي نمشي ندير هنا داكوغ، قلت هنا غادي نمشي ندير ان فوريتش، غادي ندير واحد الفوريتش. يعني كنت كتبتها لشي واحد فيكم كان مسولني عليها ما عقلتش شكون. دونك هنا فوريتش وجيت قلت باغ اكزومبل غادي ندير كونترول داكوغ، كونترول فوالا كونترول سي ان ذس ياك بوان كونترولز داكوغ بوان كونترولز داكوغ. هادي كنت قلت لكم واحد النهار سا فو بيرميتر انك تباركوري كاع لي زيليمون اللي عندك. مين انت شكون عندك دابا بها الغرض؟ عندك الغرض بلي تكست بوكس، دونك اوتوماتيكمون كتجي كتقول له اف سي از داكوغ از تكست بوكس، اف سي از تكست بوكس بحال هكا. اش كدير؟ باسكو كونترول يقدر يكون بوطونه، يقدر يكون اي حاجه. كتجي كتكري واحد التكست بوكس داكوغ. باغ اكزومبل تكست بوكس غادي نسميه مون تي اكس تي باغ اكزومبل داكوغ. غادي نقول له نتايا جو في لو كاستي، غادي جو في لو كاستي اون تكست بوكس. غادي نقول له انت جو في تو كاستي اون تكست بوكس شكون سي، جو في كاستي هذاك سي اون تكست بوكس. ونجي هنايا ونقول له هذاك مون تكست داكوغ. غادي نقول له هذا مون تي اكس تي داكوغ ديالي داكوغ بوان كلير. هكذا نورمالمون في الاول مشات القضيه هكا في لو ديبي. اوكي بوان فيرك. اوكي دونك عاوتاني من كتبت هادي قلت في راسي انا هادي غادي نحتاجها في كاع لي فورمولير اللي غادي نخدم عليهم، دونك علاش غادي نخليها هنا؟ غادي نحيدها من هنا وغادي نمشي ندير في ديكلاراسيون جلوبال، غادي نمشي نكري واحد لا بروسيدور غادي ندير فيها هاد لو كود ويكون بارامتري. وباش كاع لي فورمولير الجايين اشنو غادي ندير في كاع لي فورمولير الجايين؟ غادي نبقى غادي ونبقى نموديفي، نبقى غير نعيط عليها من هنايا داكوغ. سي بوغ سا انا عندي هنايا ملي تجي الديكلاراسيون جلوبال ديالي عندي باغ اكزومبل سميتها فيدي تكست بوكس داكوغ. انا في الاول ملي سميتها فيدي تكست بوكس جو فوز اكسبليكي اشنو كتبت شنو كنت كاتب في الاول داكوغ. دونك انا جيت الديكلاراسيون جلوبال داكوغ. الوغ في ديكلاراسيون جلوبال دونك هذا سدينا معاه وهذا فضينا معاه. في ديكلاراسيون جلوبال اشنو درت؟ جيت داكوغ ودرت بوبليك، درت بوبليك ستاتيك داكوغ، درت بوبليك ستاتيك فويد داكوغ. وكيفاش سميناها بار. وهنا واش ندوزت لها؟ غادي نبقى ندوز لها ان فورمولير سميتو اف. هادي غادي تجيكم شي غريبه ياك، يعني دوزت لها ان فورمولير سميتو اف. وجيت مشيت لهنا هاد لو كود هذا درت له كوبي من هنا وجيت هنا درت له كول داكوغ. وهنا اولي باش نخدم بذاس هنا غادي نبقى نخدم باف. هذاك الفورمولير اللي كندوزو كوم بارامتر هو اللي كنبقى نقلب فيه داكوغ. كنقلب فيه على لي تكست بوكس ديالي و اون ميم طون اشنو كندير لهم كندير لهم بوان كلير. ليدي مشات هكذا في الاول. نتوما ربما الا خطفتوا شي خطفه خفافيه هنايا. انا ما غاديش نشرح لكم كلشي باسكو حتى افونسيت مشيت لواحد الفورمولير واحد اخر لقيت فيه باللي خصني ندير حتى كومبو بوكس عادو موديفيتها. دونك انا بالنسبه ليا باغ اكزومبل هنا نتوما دابا لاحظوا معايا درك السهوله اللي غادي تولي. انا باغ اكزومبل لو كنولي هنا على من غادي نعيط على ديكلاراسيون جلوبال ها هي بوين كي سميناها فيدي تكست بوكس. وشنو غادي ندوز لها داس. شكون هو هذا داس هو الفورمولير اللي راني فيه. ولاحظوا دابا غادي تلاحظوا اي فورمولير غادي نمشي له غادي نخدم بهاد فيدي تكست بوكس غادي تخدم لي. ومن بعد ان شاء الله ملي غادي نطورها وغادي نانتيغري فيها حتى سميتو نانتيغري فيها حتى لي كومبو بوكس وزالي واخ سا فا ديفونير كيلكو شوز داكور دو تري بيان في لا نوسيون ديال لوبتيميزاسيون. وهذه هي لا ميم ملي غادي نخدم على لو بوطون اجوتي، ملي غادي نخدم على لو بوطون فاليدي داكوغ. فاليدي ما غاديش نهضر لكم عليه دابا باسكو غادي خصني نشرح لكم لي بروفايدر وشنو كيفاش يخدموا اكسيتيرا داكوغ. دونك بور لانستون
في هاد لا فيديو هادي بارك عليكم جو في ماغريتي في هاد لو بوين هذا داكوغ. الوغ فيت تري اتونسيون، حاولوا تعاودوا غير هادشي اللي درتو انا بور لانستون. لاحظوا راني نخدم وراني نشرح لكم حتى لوبتيميزاسيون في شويه بشويه باش غادي تلاحظوا ملي غادي نمشيو لي فورمولير الاخرين الخدمه غادي تبقى غاديه وتسهل، باسكو دابا حنا نفرشوا الخدمه للخدمه الجايه. دونك جو فو ريميرسي كيما ديما، وكنحيي فيكم هذا الروح نتاع المتابعه ديالكم والاصرار، وما تنساوش تشجعوني ديما بلي لايك ديالكم وبلي زابونمون، ونتلاقاو ان شاء الله في اون اوتر فيديو.